السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ان كاطو اللي سميناه كورون اكزوتيك اللي فيه 4 ديال المراحل. المرحله الاولى هي ان بيسكوي شوكولا، المرحله الثانيه اون كوبوت اكزوتيك، والمرحله الثالثه اون غاناش شوكولا، واخر مرحله هي لا موس شوكولا نوار. دونك اول مرحله غنبداو بالبيسكوي شوكولا اللي غنحتاجوا فيه لا بات داموند، السكر كلاص، صفر ديال البيض اونتي، لا بودر كاكاو اكفيل، لا فارين، السكر، لي بلون دو والزبده دايبه. غادي نخدموا لا بات داموند ديالنا مع السكر كلاص مزيان. ديما لا بات داموند كنطلقوها شويه في ميكرووند باش تسهل علينا في الخدمه ما يبقاوش لي كراه. دونك نزيدوا السكر كلاص، نخليهم يتميلونجاو مزيان. غادي نزيد البيض وصفرت البيض بشويه بشويه. دونك نبدا نزيد البيض شويه بشويه. ونمونطيو لاباراي. غادي نزيد لي ماتيير سيش اللي هما لا بودر كاكاو اكفيل ولا فارين. غادي نزيد الزبده، دونك ملي كيوجد لينا لاباراي الاولى على هذا الشكل هذا كنزيدو قلنا لي ماتيير سيش لا بودر كاكاو اكفيل، نزيد لا فارين ونميلونجي. ونزيد الزبده، صافي ونيطوايي لا باسين ديالي وغنمونطي لي بلون. دونك نديباراسي لاباراي الاولى ديالي في ان كيو دو بول كبير. دونك نمونطيو لي بلون ديالنا ونسيريهم بالسكر سمول. دونك لا ميرينغ ديالنا وجدات. سي بون، لا ميرينغ ديالنا كتوجد. غنزيدوها على لاباراي الاولى ديالنا، غناخدو شويه بشويه باش نطلقوا بها لاباراي الاولى ومن بعد نزيدو لو غيست. دونك كنبدا لو ميلونج بشويه. كنميلونجي لا ميرينغ مزيان مع لاباراي الاولى صافي. وكناخد اون بلاك بسيل بات ولا فليكسي بون ونيطالي لو بيسكوي ديالي. دونك لو بيسكوي ديالنا واجد. ندخلو الفران درجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي لا كومبوت اكزوتيك. دونك المرحله الثانيه ديالنا في لو غاتو لا كورون اكزوتيك هي لا كومبوت اكزوتيك اللي غنحتاجو فيها لا بيوري دو باسيون، بيوري دو مونك، بيوري دو بانان، السكر والجلوكوز اكفيل، جو دو سيترون والسكر والبيكتين المره الثانيه. دونك غادي نديرو ان كراميل بالجلوكوز ديال اكفيل والسكر. ناخذو السكر، ناخذو الجلوكوز. دونك لو طون فاش غادي يوجد الكراميل درنا لا بيوري ديال الباسيون تسخن هي باش غادي نديكوي نحبس لا كويسون ديال الكراميل ونكمل بلي زوط بيوري ديال المونغ والبانان. اخر حاجه غادي نزيد السكر والبيكتين ولو جو دو سيترون. دونك كنشوفو الكراميل ديالنا بدا اللون تيعطي. نخليش عاوتاني يكون بزاف. نزيد لي زوت بيوري، نزيد لا بيوري د بانان
صافي ونخليها ديما فوق العافيه باش يذوبوا لي بيوري مزيان مع لو كراميل. ونزيد لا بيكتين، ديما لا بيكتين كنديروها مع السكر. لا بيكتين ديما كنزيدوها ملي كتكون عندنا كنزيدوها مع السكر سمول وكنخويها اون بلوي باش ما ديرش لينا لي غرومو في لا كومبوت ديالنا. واخر حاجه هو لو جي دو سيترون. سي بون، كومبوت اكزوتيك ديالنا واجده. ناخذ لو مول ديالنا ديال لانسير اللي غنديرو فيه لانسير، غنخويها تكون كوم انسير الاولانيه. دونك ناخذ لو سيركل ديال لانسير درت فيه البسكوي شوكولا اللي صايبنا قبيله في ليطاب الاولى، كاين هو اللي غيكون في لو فون. وغادي ندير لا مواتي ديال لو سيركل غنعمرو بلا كومبوت اكزوتيك ديالي وندخلو للسورجيل وندوزو للمرحله الثالثه هي لا غاناش وشوكولا. دونك المرحله الثالثه ديالنا في لو غاتو لا كورون اكزوتيك هي لا غاناش نوار. دونك هاد لا غاناش هادي غادي نخدمو بها لانسير وغادي نخليو منها باش نخدمو لا موس. دونك بالنسبه لا غاناش غادي نحتاجو لا كريم، الحليب، جلوكوز اكبل، لا ماس جيلاتين وشوكولا نوار 72% اكبل. دونك غادي نديرو لا كريم مع لو جلوكوز والحليب، نديرو جلوكوز اكبل والحليب ولا كريمه ايبوليسيون. دونك كما قلنا هاد لا غاناش هي اللي غتكون اون بارتي فيها غتكون مع لانسير فوق من لا كومبوت اكزوتيك، وين بارتي اخرى غادي نخليوها باش غنزيدوها مع نخلطو بها لا موس ديالنا. دونك كتغلى لا كريم كنخويوها على الشوكولا صافي وكنبدا لو ميلونج ديالي. ونزيد لا ماس جيلاتين. دونك لا غاناش ديالي واجده، غادي نخوي اون بارتي فوق من لا كومبوت اكزوتيك ولوطخ بارتي اللي غتبقى غادي نديرها في العبار ديال لا موس ان شاء الله. دونك قلنا المول ديال لانسير درنا فيه البسكوي شوكولا وفيه لا كومبوت اكزوتيك، وغناخذ اون بارتي من لا غاناش غادي نخويها فوق من لا كومبوت اكزوتيك، ولو ريست اللي بقى قلنا هو اللي غادي نخليوه للاموس وندخلوه للسورجيل يقطع. دونك المرحله الرابعه والاخيره ديالنا هي لا موس شوكولا اللي غادي نخدموا بها اون مورينغ بالبلون والجلوكوز اكبل ولا غاناش اللي صيبنا في لا تروازيام ايطاب، خلينا منها اون بارتي للاموس، لا كريم ولا ماس جيلاتين. دونك غادي نصايبوا لا مورينغ ديالنا اللي فيها بيض البيض والجلوكوز. دونك غناخذ جلوكوز اكبل هو الاول، نزيد عليه البيض ديال البيض ونصايب لا مورينغ ديالي. دونك لا مورينغ ديالنا وجدات، غنديباراسيها في ان كود فول كبير ونطلع لا كريم ديالي. دونك نعاود نطلع لا كريم في لا ميم بارتي. دونك لا جيلاتين ديالي نزيدها مع لا غاناش. باش نرونفورسيو لا توني ديال لا موس ديالنا. ديجا لا غاناش كانت فيها لا جيلاتين في المرحله الاولى وزدنا عليها لا جيلاتين بلوس لا كونتونونس ديال الكاكاو اللي كاينه في الشوكولا اللي هي 72% ديال الكاكاو. دونك لا موس كتجي شاده شويه في راسها، ما تجيش مطلوقه طايحه. سي بون، لا كريم ديالي واجده. غناخذ شويه ديال لا غاناش نطلقها مع لا كريم ديال الاولى. ونزيد البيض ديال البيض اللي عندي. نعاود نخويه هنا باش نميلونجي مزيان. دونك نكمل لو ريست ديال لا غاناش. سي بون، لا موس ديالي واجده.
باش تشوفوا لا كولور ديالها كيفاش دايره لا بريونس، كتكون الموس ليس، لا تيكستور ديالها كتكون مطلوقه شويه، ولكن من بعد ما كتدخل الكونجيل ولا السورجيل كتشد في راسها لان فيها شوكولا نوار 72%، فيها اون بارتي ديال لا جيلاتين، دونك ما تخافش منها. دونك كما كتشوفوا صافي، ناخذ لو مول ديالي ونبدا في لو مونتاج. اختاريت هذا لو مول هذا هو اللي غادي نخدم به. عندنا لي زانسير ديالنا هما هادو، لا كومبوت اكزوتيك، لا غاناش، لو بيسكوي. عندنا لو بيسكوي شوكولا اللي غنسد به في الاخر. دونك نعمر لو مول ديالي، ندير لا مواتي تقريبا، ونديبوزي لانسير ديالي على هذا الشكل هذا، ابويي، نخلي لاموس تشد شويه عاوتاني في راسها لا تطلق، نزيد لو ريست سي بون، ونسد بلو بيسكوي ديالي في الاخر. ولو كاطو ديالنا واجد، ندخلو للسورجيل قصاح وندوزو لا بارتي ديكوراسيون. دونك لو كاطو ديالنا هو هذا واجد لا كورون اكزوتيك. وجدنا ان فون ديال كريسبي هو اللي غادي نحطو فوق منه لو كاطو. عندنا دو كلاصاج نوار وان كلاصاج اورانج دوري. دونك غادي نكلاسي ديما لو كلاصاج ما بين 30 35 ولو كاطو فير بيان سور. دونك بسم الله. دونك ناخذ ان اونطونوار ندير فيه لو كلاصاج ديالي جون ونمشي لليبو. دونك لو كاطو كورون اكزوتيك ديالنا هو هذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى يكون عجبكم، عجبتكم طريقه التحضير وطريقه التزيين، وبصحه وراحه.